سلام البنات، سلام الزينات، شراكم حبيباتي؟ انا في نعمه والحمد لله. نتمنى انتم aussi تكونوا في احسن صحة وفي احسن حال. وش راكم الزينات؟ توحشتكم وتوحشتكم خلا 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 تانية كيما نقولوا احنا في عنابه. وعلى قد ما نتوحشكم على قد ما نحب نزرب هاك ونجي نحكي معاكم باه نسولاجي معاكم ونحكي لكم على اللي في قلبي. والله العظيم نحكي معاكم من قلبي، نحب نحكي لكم على كل حاجة في قلبي، اللي مفرحتني نحكي لكم عليها واللي مقلقتني aussi. C'est pour ça تلقاني هكا ديما ندير les vidéos هكا باغي نحكي معاكم. ان شاء الله ربي يخليكم ليا ديما ان شاء الله وديما ملمومين معايا في قناة بابونات. ودركا على السريع حبيت نبارطاجي معاكم حشايه اللي هو كبده ولا كمونيه على السريع. الكمونيه تاعي انا ما نقليهاش في المقله parce que كما بالكم بعمكم فتحي ما يحبش حاجة تاع الزيت، يعني ديما يحب ياكل الاكل الصحي. يوم même temps لقيتها le goût متبدل aussi le goût تاعها يهبل، c'est pour ça حبيت نبارطاجيها معاكم. حكمت الكبده تاعي بعد ما تبلتها وملحتها bien sûr، حطيتها في المرا باه تتشوى. وكم عم بالكم بلي نشوي انا هنا في الحوش، يعني surtout كي تسخن الدنيا نحب نطيب البرة ونقلي البرة على الدخان ولا على الدخنه ديك، قصدي انا على الدخنه ولا الزيوتات هذيك ديما نخدم البرة. وهنا بعد ما تشوات الكبده تاعي bien جيت نقصها، قصيتها نتش نتش كيما الكمونيه العادية، قلت لكم غير اني شويتها بركة. و le temps اللي كانت الكبده تتشوى درت sauce tomate، كعبه طماطم كبيرة، شوية زيت زيتونه، سنة توم، les épices، درت شوية راس الحانوت، شوية كمون، parce que الكبده حنا نحبوا الكبده بالكمون، سواء كانت الكبده دي ولا الكبده تاع الكبش. يعني même في العيد بارطاجيت معاكم بعد ما نشوي الكبده تاع العيد نحط لها شوية كمون، وداك هي تسمى عائلة كاملة تحب الكمون في الكبده. قلت لكم وهذه الاكلات تاع الصيف، يعني المرقه ديك نخليوها يا من عاش الاخر تاع الخريف، يعني مبقيناش نطيبوها دركا. malgré عمكم فتحي ساعة ساعة يدلل هاك يقول لي طيبي لي هذيك الحاجة، mais مش ديما puisque الماكلة المرق ما تتكلش. انا واحدة من الناس ولادي ما ياكلوهاش. وشوفوا قاعدة ندير في العشاء وشوفوا عسوله مقابلتني راقده فيها واحد ال calme مش normal، صدقوني نموت عليها وظهرت لي حتقلبني جده. ان شاء الله يا ربي الكريم كي تولد نبارطاجي معاكم كلش. قلت الفتحي ان شاء الله تجيب لي واحد يشبهها لها parce que beau gosse ياسر القطة تاعي. ولهنا كملت العشاء تاعي وفضل ونعمه من عند ربي وادمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي الكريم. شهيتكم في الجنة ان شاء الله تاكلها بالصحة والراحة وين ما تكونوا الزينات تاعي. وبعد ما كملت عشايا نقول لكم bonne nuit البنات، ان شاء الله غدوه نكمل معاكم parce que طاح عليا الليل. غدوه ان شاء الله نبداو journée جديد، الى ملتقى تاني ان شاء الله. صباح النور البنات، صباح النور الزينات، ان شاء الله تكونوا عقبتوا ليلة سعيدة، يوم جديد ومكتوب جديد ان شاء الله يكتب لنا ربي غير الخير، امين يا رب العالمين. رحت للطرف على الصبح بكري، رحت نجري وجيت نجري، راكم تعرفوا ام الولاد تخرج تجري وتجي تجري. كنت مكوموندي على tote bag لهذه البنت parce que عجبتها وهبلت عليها، قالت لي غير نشراها بالاسامي هذه. voilà كم قاعدين تشوفوا فيها تخدم فيها طفيله من الطارف، صدقوني ده ذهب ما شاء الله تبارك الرحمن. فيها les motifs الكل، فيها تاع الباندا، فيها les motifs الكل، يعني واش تحبي انتي، même تحبي ترسمي لها وهي تحطها لك عادي. tote bag de tissu تاعها يهبل، الخدمة ما نحكيوش عليها، واز خدمتها متقونه متقونه، يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. tote bag واسعة عريضة، même يدها هكا عقد تهزها مرتاحة فيها، تحطي فيها كلش، يعني تاع خرجه خفيفة. قلت لكم روعه روعه روعه. وباه نكون حبيبتي صريحه معاك، يعني نهضر مع الطفيله اللي خدمت tote bag، كنت حنخدم تهاديل، قلت كان عجبتني تهاديل يعني نعاود نخدم عندها، ما عجبتنيش ما نخدمش نخلصها وبرك. كي عجبتني حبيبتي دوك نكوموندي من عندك بتكتبي لي فيها بابونات. ان شاء الله يا ربي الكريم يعطيك القسم العزيز حبيبتي وبارك الله فيك مرة اخرى. دركا كيما العادة والعوايد dans un récipient حنطيبوا مع بعضنا الصح. نحكي لكم parce que راني نحكي ياسر انا، احملوني برك عجل تحبوني لازم تحملوني. حنطيبوا نسيت اسمها، واش حنطيبوا؟ نطيبوا ال madeleine تاع السني. voilà ال madeleine تاع السني dans un récipient كالعادة والعوايد، 4 عظمات ونحط القرصه تاع الملح ونميكسيوها بيدينا برك ونطلعوها بال batteur كيما قاعدة ندير انا. ال madeleine هادي طيبوها وما تندموش عليها خلاص، بمكونات بسيطة جدا وتجيكم حاجة تهبل. كاس تاع السكر ونطلعو بال batteur. voilà اني نزرب برك انا parce que قلت لكم نعود نحكي معاكم، نعود فرحانة هكا، نعود نحكي هكا ما على باليش قاعدة نحكي. ربي يخليكم ليا ديما ان شاء الله، ديما من المؤمنين معايا، وربي يطول لي في عماركم ويعطيكم صحتكم واحد واحد، امين يا رب العالمين. و la recette تاع نهار اليوم تنفع الكلش، يعني ال madeleine تاعنا تاع نهار اليوم تنفع الكلش، تنفع للعيد، تنفع للمولد، تنفع للسهره، تنفع anniversaire، كلش كلش تقدري ديرها في المناسبات السعيدة الكل. و peut-être كاين وحده تسمعني درك تقول لي ال madeleine في العيد الكبير. ايه حبيبتي، ال madeleine قادرة نديرها في العيد الكبير، كعود ما عنديش نطيبها في العيد الكبير ونفرح بها وليداتي. l'essentiel النية هكا، l'essentiel النية تاعي، انا حابة نفرح ولادي، كل قدير وقدره، كاين اللي عنده كاين اللي ما عندوش، كل واحد يتصرف على واش كاين في جيبه. ودي مكاتيبه دي، كاين اللي عنده يشري بصحته، واللي ما عندوش بابسط الامور يهني وليداته ويفرح وليداته. ودرك بعد ما طلعنا les ingrédients الاولين، نكملوا كاس غير شوي زيت، ما تعمريش الكاس للفم زيت، ناقص هكا واحد زوج صوابع هك زيت ناقصين، بالقطره بالقطره، ونبقاو نطلعوا بال batteur كيما قاعدة ندير انا دركا. يعني كي تتبعي الخطوات الكل تجيك madeleine خفيفة من الداخل تهبل. واكتبوا لي كلش في les commentaires. ونعاود نحكي لكم البنات، القناعة كنز حبيبتي، كي تقنعي بوش عطاك ربي تعيشي حياة سعيدة، يعني ما تبقايش تجري ورا المجهول، يعني نبقاو نجري ورا حاجة في الخيال هكا، نديرو كيما داروا الناس، نديرو كيما داروا الناس، ومش حنوصلوا لذوك الناس، puisque كل واحد واش عطاه ربي. يعني اللي وصل بصحته وان شاء الله توصل الناس كل، واللي عطاه ربي قسم صغير هكا يتصرف، l'essentiel يكون ذكي بركه. السعادة كيف ما انت تديرها في دارك، كنت حنقول لك في دويرتك، السعادة كيف ما انت تصنعها في دارك. كاين اللي عنده صدقوني وعايش تعيس parce que مش عارف كيف يعيش. l'essentiel تعرفي كيف ما تعيشي، وان شاء الله يا ربي الكريم كامل الناس الكل تعيش متهنيه والناس الكل تعرف كيفاه تعيش بركه. العبد يحمد ربي برك، يقول الحمد لله يا ربي الكريم على كلش. ونبقاو نطلعوا بال batteur. ودركا نحطو كاس حليب دافي، ما نحطوش الحليب سخون puisque الدنيا déjà سخونة خلاص. صدقوني عندي في الدار هناك شغل اوت ولا juillet، سخانه دخل الصيف عندي عا بكري انا. ونطلعو بال batteur، ونعاودها لك، ما عندكش batteur ديري بيديك، ما ديري حتى سبه، وال résultat ضمانتي. يعني نعاودها، انا كون ما جيت زاربه نطلع بيدي يعني. ودرك نحطو فرماجه كامله، اي نوع تاع فرماج عندك، اي نوع تاع فرماج عندك. صدقوني ساعات تجيني هكا commentaire تجيني الضحكة كي نتفكرها. وتبقاي تطلعي بال batteur. ودركا نحطو pâte à yaourt nature، pâte à yaourt. هادي aussi جاتني عليها commentaire خطره، كي وحده ولا تقول لي ايورت، اسمه يا يوخت، اساسا انا ما نعرفش اسمه، شغل français مكسر هكا. ونعاودو نطلعو بال batteur ولا بيديك، l'essentiel تبقاي ديما تحركي باستمرار، يعني ما تحبسيش، باه les ingrédients يدخلوا في بعضاهم bien comme il faut وتجيك ال résultat top. Puisque déjà ني طيبتها انا قبل باه ناكدها لك، يعني déjà ني طيبتها قبل وما استعملتش ال batteur وجاتني ال résultat نفسها. هو الوقت كشغل باه تزربي بالوقت بركه، et en même temps كي تعودي يديك تعودي شاطرة حبيبتي طلعها كيما تاع ال batteur، ونتحداك يعني طلعها كيما تاع ال batteur كي تعودي شاطرة، ولازم تكوني فحله حبيبتي. صح يديك، سمحولي يا قراجمي، صح يديك توجعك هكا، mais في النهاية تحصلي على النتيجة اللي انت حبتها. انا يدي توجعني خلا نعود ساعات في الليل والله العظيم كي surtout ما نستعملش ال batteur، نعود في الليل هكا تسطر عليا، mais نقول روح هكا، l'essentiel وصلت للنتيجة اللي حبيتها انا، نتحدى في روحي شغل. ودركا زوز كيسان بنفس الكاس، نعاود لكم، زوز كيسان ممسوحين تاع فرينه. واحكيوا لي البنات واش درتوا، واش بديتوا توجدوا للعيد، بديتوا في نقيضه، واش programmيتو طيبوا الكاطو، احكيوا لي كلش. عندي واحد la recette تاع كاطو، صدقوني ان شاء الله الايامات الجاية كان كتب ربي نpartagيها معاكم، طيبوها في العيد الكبير تهبل، يعني recette top. نزيدو قلت لكم deux sachets levure chimique ونغربلوهم مع الفرينة وقريب نكملوا ان شاء الله. ونزيد نعاودها لكم البنات، سمحوا لي على قراجمي puisque قراجمي في حاله، كم عبالكم بلي عندي حاجة في قراجمي هكا مش حابة نعرفها اصلا هي وش. L'essentiel ربي يجيب الخير برك وفضت، عن بالكم بيا خوافه ونموت من الطبيب انا، يعني ما نحب نروح له، ما نحب يقول لي وش كاين. ادعيوا لي بركة ربي يجيب الخير وفضت، puisque نحكي ياسر، même نحكي في العادي هكا مع ولادي ولا مع توحه ولا. قراجمي تحبس، يعني لازم نحكي كلمة زوز ونحبس. ودرك نحطوا ال vanille مغرف كبيرة ولا انت وش عندك. انا كانت عندي مغرف ناقصه شوي، mais كان عندك ديري مغرف كبيرة كاملة من الاحسن يعني. déjà يفضل دركا ان شاء الله نشري واحدة اخرى، parce que الحويجه دي نحبها ما تخطانيش خلاه من الدار انا، parce que ديما نطيب لولادي يعني ونعاودها، ما نحبهمش ياكلوا من برا، نحب نطيب كلش بيدي يعني. c'est rare وين ياكلوا حاجة من برا هكا، surtout ليوا mixer كلش، نخلي les ingrédients كامل بيدي هكا يدخلوا مع بعضاهم. وان شاء الله حبيبتي طيبة وتعجبك، mais l'essentiel كتبي لي في les commentaires كلش. شوفوا هنا بعد ما خلطت كلش بيدي، شوفوا القوام كيف ما جاني، يعني حاجة على عينيكم، يجي حاجة top. و même كي طيب تجيك متهبل يعني عضمانتي. درك نحطو زوز مغارف صغار كاكاو، c'est pour ça خليت العجينة شوية طرية ياسر بالطريقة دي كيما قاعدة ندير انا، وحاجه خفيفة ظريفة هكا، وتكوني درتي حاجة تهبل يعني. حتى الوقت لا مكلفة ماديا لا جسديا لا زمنيا، يعني ما مسكينه ما تدي حتى شي، لا وقت لا صوارد لا مجهود. voilà في ساعة طيباها وتفطري بها وليداتك وتك تستعملها في المناسبات السعيدة كل. وان شاء الله يا ربي الكريم مناسبتنا كاملة سعيدة، وديما نعاودها نسمع لكم غير الاخبار الطيبة تكتبوها لي في les commentaires. وان شاء الله يا ربي الكريم العالم كامل لاباس عليه، parce que عندنا واحد المقولة في عنابه حنا نقولوها، كي يعود جارك bien تكون انت bien. هي ما قالوهاش من الفراغ هذه، كي يعود جارك bien تكون انت bien، يعني اكيد كي يكون بعيد الشر، يعني يكون جارك تبكي مش حتكون انت متهني، مهما تقول او خاطيني مش حتكون متهني. وشوفوا القوام تاعي يعني في النهاية كيف ما تحصلت على القوام هذا. وهنا نقدر نقولوا العملية نجحت، يعني هنا نقدر نقولوا نجحنا في ال madeleine تاعنا. ادهنت السني تاعي، كانت عندي سني متوسطه مش كبيرة ياسر ومش صغيرة ياسر، على عينيكم كلش يعني تقدروا تعرفوا. ما نقدرش نقول لكم على الكيل تاعها parce que ما على باليش، ما نكذبش عليكم. كنت déjà سخنت ال cuisinière تاعي ولا ال four، ولا عندك four ولا انت وش عندك طيبي فيه، سخنته بالمسبق. ودركا directement نحطها طيب. و déjà درك لي ولدي داخل خارج عليا يقول يا ماما طابت مازالت قداه تقعد هادي، تقعد كيما تاع ديك الخطرة ولا تطول شوي؟ قلت له كيما تاع ديك الخطرة. قال لي قداه نقعد لبرا انا وندخل؟ قلت له كيما طيب نعيط لك، وقعد بحدا الطاقة تاع الكوزينة بركة، كيما طيب نعيط لولدي. واخيرا طابت، حتى التصوير ما خلانيش نصور في عقلي، يقعد يقول لي يقسمي بركة يقسمها، بقول له ولدي خليني نصور دوكا نعطيك. يقول يعطيني حتى كعبه برك وصوري الباقي. ما يعني ما خرج لي من الكوزينة نعطيته هاك سكت شوي ما قدرت نصور. نتمنى ال résultat تكون عجبتكم، اكتبوا لي كلش في les commentaires parce que انا عجبتني، جات خفيفة هشيشه من الداخل، parce que الحاجة المكلطه نديغوتاها. وديما نعاود لك حبيبتي على قد التعب والمجهود تكون ال résultat. نتمنى ديروها في دياركم وتعجبكم، وما تنساوش تشتركوا لي في القناة وتفعلوا لي زر الجرس بتكبر قناتي بيكم وليكم، ونحكيوش على les commentaires الزينة تاعكم. ربي يزين ياماتكم ويخليكم ليا. اختكم بابو تحبكم وتموت عليكم، نعاودها لكم ديما. وقبيله البنات قلت لكم على القضية تاع العيد، انا بديت بالخزانه دي يعني فرغتها كاملة ونحيتها، ما بارطاجيتش معاكم برك ما يجيكمش la vidéo طويل. وما زلت لي côté دي يعني الكوزينة بديت فيها بالنتشه parce que عندي قضية ياسر، وحنبارطاجي معاكم وشي ان شاء الله وسي ان شاء الله يا ربي الكريم الشخشوخه اللي حنديرها، parce que ديما نتعاونوا هكا مع بعضنا، كلش كل حاجة نبارطاجيوها مع بعضنا. وشوفوا الكعبة تاعي درك نقسمها معاكم ونعاودها، نتمنى تعجبكم parce que انا عجبتني صراحة، عجبتني انا مش يحوحو يشكر روحو والله العظيم ال résultat top. ودركا يا خسارة وصلنا la fin تاع la vidéo تاعنا، نتمنى كنت خفيف تضل عليكم، نتمنى عقبتوا معايا وقت مليح. سمحوا لي كان نحكي ياسر parce que نحبكم ياسر، والى ملتقى مشاهده طيبة صح، والى ملتقى تاني ان شاء الله. اختكم بابو تحبكم وتموت عليكم. bye bye الزينات.